سلام كبراتن فتواتن تخاتلتنا يماديت بشانال خمير لهم بايوغن سلام يكزابير ومسكن سلام يكزابير عمل مسكولاتنا يخون يوم بحدش تحستو ترى خمير انكوع أوصحكم انكوع أوصحكنا وادي دخا بزبلت خا دك أنستي مالتي انكوع أوصحك ونياتن هنا دك أنستي نتعنتنا زرخونا له نتعنتنا نستوصلو حزي دمو نتعنتنا رخيونا نميتي ولايت أملاخنا مسجن له إينا نكو عزحكم بدقهمي نكو عدس بلنا ميتي لايت أملاخ بركتها رديتها أي فلينا ندعي دمس أي بتعمي تحت مثلا ولا عليك سمع كل خصي هك أنا ورا كل مالتي بتعمي تحتني الناس كعود مبالهم الكورية مالتي كم ترى استزرقنا يو بزعوينا خنا علي بهلا ودي عشان داس بهلا ودي ويس هاي ما نتاوي بللينا كنا علي مالتي أتنتفلت وا السيا بلزة أتنين فلت إذا نتعنت زي كم يجرنا هم رخونا يوم برجت أفتعدنا كي تردنا ولا أتي عشان دبوجتنا نصبيع مالتينا هذا خا بوجت نصبيع بالبلازة تردينا مالتي منتاي نتعنت بالعريس اللي رخونا له مالتينا منفساوي زي هيمانتاوي دي بهلاوي للخا هيمانتاوي مالتي هيمانتاوي بنقراتين لاي بعلي يقونينا يدك أنستي حواتي تريات اللي خن بعلي يقونينا يو كم ناي يجيركنا بسرح خند اللخن بقى دسي لكن حلف مالتي وهنياتو عاوي نتعنتنا الرخونا لسه الخانة دسي لكن حلف أنتس بعد خنشقاقين كندي خن مسلا مالتي اللي زي عامتها ومسأة بعلنا نذكر لسه الخانة أنكو عزحك نميتي خابزين يا مالتي انكو عبصحكن انكو عبصحنا تلنا لا ولاديت املاحكا انكو عدس ولكن تلنا لا بزقاطا دسيلني بزقاطا مالسيقا عشان دامصا بيانس بزح ساعات قدس قربانيا تقابلنا تنخبر نيرنا قدس قربانيا تقابلنا تنقبل نيرنا تفيل مالتي زي خاب معلتنا بجيزيو بساعته كخوني እግዚአብሔራው ፈቀዶ مالتي እና عشان دا بهلاو ديو ويس ሃይማኖታዊ بالخام فلستا مالتي فلستا يدي البحال زي بلمدي إلى عشندا نولا برقت خالي إلى عشندا مالت له اللون دي ترقوم رسعي له عشندا لولسي برقت عشندا نأسره مع أنت أنا للي مالتي مع أنت أنا لنا أسره كوازاوز كله الله مالتي نايك بسان ملايخت مسالي كن وصينا نص مالتي بخمي بهلا ومخانو بخمي كبهلس نا هيمانتاوي كم زخانه مخنياتو بهلي أوشت هيمانتي للتقالل مالتي هيمانت لا بهلك خدعي خيلني مالتي مخنيات هيمانتي بقى مخنيات ناي وعلو سمايا وصل للخانه أبهلي جن هيمانتي يتقالل مالتي هيمانتاو الجورو كم بهلو خويني قصر مالتي ويم كم لمد مالتي لمد خويني قصر ثلاثي هيمانتاويو بالمنخيد هيمانتاو لبلو لخنيات كبخميو مالت عشان ده نخورة لناسي نحنا خاطردينا كنخورني ناتن فلتكم قصية لي فلتكم أخا كحز تردينا خنخورة مالتي هيمانتاو التوهادلون بلعبي ولاديت أملاك لتسوق سلالخونة مالتي نياتو نحناس نسقاوت سي ولاديت أملاك تسيئات لنا نسقان نترخيو نايدنا إنا ود النخورة نسقان نتكأب ولاديت أملاك يترخيو مالتي نسقانتنا نوجد لا حق يودو دك إسرائيل أوريت مالتي بزح دك أنستي نسقانت هاي نبرني مسمعارة دك توعتي أي الرأي عينيرن نسخاتن باخاتن مخنياتكو إذا حتيات زي مسئينا مخنيات بهوان ودك أتسلال مسأ باخات مخنيات إذا حتيات زي مسئينا إلوم ندك أنستي وناي مقلال تخلون ورحو صدقاو المسأن ساعتم سال تقمط أتو الساعة ما يقمط وينيرم كم رستم مكفال معلو مثلاً زي مثلاً نزعنت سلالينا وردك أنستيو ولاديت أملاح جنما جيتنا مرحينا يسوع كريستوس مستولده بتشال دك أنستيو يكوني لكل عالم دحنة زاوجي بحنتي ناي هيوان ودكت نأنا دك أنستيو نزلنا نقلل كان نورنا ويم شقنا خمس نورنا كم دمو بالولازة مالتي بالولازة أو ناي كل دينيرو شقنا كرمي لدته كريستوس لله مالتي شقنا دينيرو بلعب بقيت أنا مرحين كريستوس من مسمسة بالولازة نحنا خاوت اللفتي أفتر سنة أنت مركانة أيو
بهيوان ودكت موسيقو نصانت كمزتጨቆና بولاديت املاخ دمو نصانت رخيبنا ክርስቶስ ስለዘወለደልና ክብርቲ ሆይና ንጽህቲ ሆይና ልዕሊ ፍጡራን ያወዶ ልዕሊ ፍጡራን ትሕቲ ደቂ አንስትዮ ደቂ ተዋዕትዮ እንረአ ነበርና ንሕና ትሕቲ ደቂ ተዋዕትዮ ነበርና ንሕና ወላዲት አምላኽ ደሞ ልዕሊ ፍጡራን ሆይና ማለት እዩ ልዕሊ ፍጡራን ልዕሊ ቅዱሳን ሰማዕታት ቅዱሳን ነቢያት ሐዋርያት ስለዚህ አዲና ወላዲት አምላኽ ቅድስተ ቅዱሳን ድንግል ማርያም ከም ዝኸበረት ንሕና ደሞ እዚ ነፃነት እዚ በአስል ረኸውናዮ ነፃነትና ንእውጀሉ እዩ ማለት እዩ እዚ እቲ ፍልሰታ ማለት እዩ ፍልሰታ ደሞ ከምኡ ሜቴራይት አምላኽ ምስ አውዝ ምድር እዚ መዋእለ ስጋዊ ዝነበረ ምስ ተወደአ ኣብ 64 ዕድመ ምስ ዓረፈት ሎሚ 16 ንሰማያት ዝዓረገትሉ እዩ ብሜቴራይት አምላኽ ነፃነት ስለዝረኸብና ከዓ ዓመት መፃ ቅዱስ ቁርባን ቀሪዩና ንቕበሎ ንሕና ማለት እዩ ፍልሰታ ወይ ኣሸንዳ ለና ኣሸንዳ ተባልሉ ምክንያት ታዩ ኣብ ማዕንቀና ኣስረሉ ቆፃል ማለት እዩ ዝክራት ኮይንክን ማለት እዩ እዚ ቆፃል ሱ ክንዘር ከለና ከምዚሉ እንትን ይዘር ይተሸንዳ ማለት እዚ ደሞ ቅዱሳን መላእክት ብሽብሸባ خبيهم لمثالي كبي إلى سرحتي نحنا نقلناتس كبي إلى سرح قدسان ملاأخت دمو خبيهم وا نسمعات كم زعرقوا نداشو شو كم زيلو مزار دمو ويملاوزي موالي دمو نداشو شو بقد بخنفي ناي قدسان ملاأكتي نداشو شو خنافهم ندات زرقح ندات رباب كم زيل إذا شنداناتنا قوم دمو قدسان ملاأكتي بخنافهم ربيهم ندامس جنو እንደ ዓረብዋ ስለዝነወረ ከምውን ኣብ አሸንዳ እቲ ዋላ ባህላዊ ታይለኩም ኣብ ሃይማኖት ስለልጣቀለል ማርያም ፀሐየ መጽእያ ኮዛ መጽባዕየ እንዳበልና እንትንብይና እዚ ካ በቃ ትዝክለካ ከሎ ወላዳ ከም ደርፊ ምሰልቢ ለቅድስ ድንግል ማርያም ውዳሴ እዩ ማለት እዩ ኣወዳት ክን ደቂ ተባዕትዮ ክንልምን ከለና ከዓ ሰለላ ቁመቴ ክሽልን ውዕላት ተኪዳና ምህረቴ بحصيرو وتات لوم بلاشنا ينبي خمسي المسلاتات نوداسين الدينا قدس دنجل مريم كم زلو مالتي كاو بأبزحم كاو دناقلين نصاوت اخايو لا مالتي مخنياتو ادينا قدس دنجل مريم دنجل سلالخونات مالتي نا دناقلين نصاوت او كون نفتحي لتبهالنا اسرائيل زنبره مسفن مالتي مصحف مسافنت معراف 10 حدا قالو كاب 30 حدا كسكاب 4 زلو تنبوت خلايا مخنياتو نحنا نصانت مركبنا بخمي مخانو او بلوزحه سلالرينا مالتي نفتحي كم استماصابع او وقسي زياتهم تحد اشنيفه خوينا اتي انداكوينا بيتي موصي يقبلني السنا اخا مسوات خغبريه نغزابير كقربيه يلهم كاوغالو دما كم زسعر نفتحيمو غالي دما بخورن بساسيتن كم استقبلته مالتي كاو تقال سلت حنت بيتشا غالو سلل نبرت ازي كم زحزنا يبلت مصحف كنن بوكلنا ويتنبيونايو كم زحزنا يزردنا مالتينا سلا دنجلنا ادم مس اوالد اسرائيل لخلت ورحي لاكل كتصاوت كم زلوا كم زنغرتهم سلا دنجلنا كم زبخيت ينغرنا مالت كاو سوالد دمو عمت دمو تن اسرائيل دمو كومو اندا غبرا سلا ناغوال يفتحي خيدن يفتحي نحنا دم عمت مصا ندينا قدس دنجل مريم نمسكنا عمت مصا دمو ያው ነፃነትና ላውጅናል ስለለሆነ ዘወትር እንትን ይል ማለት እዩ ስለዚህ እዚ ዩቲ ደቂ አንስትዮ ምጭዋትና ንሕና ከዓ ካውዚል ተወሰደ እዩ ማለት እዩ እና ብዙሕ እዩ ናይ አሸንዳ ወይ ናይ ዲና ቅድስት ድንግል ማርያም ሓንቲ ለምሳሌ العقب كورندا العقب انتن كنبل كلنا خا ادينا قدس دنجل مريم ناي تنساي اخم زغلص مخنيات او تحت نيرنا تحت لعل سر كنقول كلنا ادينا قدس دنجل مريم كم لا حرجت اينا زي ابو عمي سمعيه ناي ابراهيم انقدام بناي جزا ابراهيم مالتي كون حنتي خا دنجل خنت حصان كا ابشندا خنخبب كلنا سي انتن نقبرينا حنت قول عن حنقرينا مالتي ما قرنا نقبرينا ساعات تحتي قال شدشته تخونت لا قال حمشته الخونات مالتي زيها نادينا قدس دنجل مريم مسالي مخانون اتا حصان من ما يتفلطي كفو مزرا ما يتفلطي حلنا امن صيو كون بسغام دنجليانا نادينا قدس دنجل مريم مخانون مسالي مالتي ساعه
ድንግል ብሕልና ድንግል ብስጋኣ ስለለኾነት ንጽህቲ ኣበር ዘይብላ በኣፋን ክፉእ ዘይትዛረብ ኣበር ዘይብላ ጽን ዘይብላ ከም ዘላ ልበ ኣምላክ ዳዊት ከምኡ ከዓ ንሕና ሓንቲ ድንግል ወሲድና እንትንብል ንሕና ግን ከም ባህሊ ኢና ንወስዶ ማለት እዩ ዘጋጣም እዚ ፍለጦ ኣሕዋተይ ከዓ ክብለክ እንደልየ እየና እሺ ናይ ኣሸንዳ እምበኣይ ባህላዊ እዚ ሃይማኖታዊ ይለብል እዚ ማለት እዩ ካብኡ ከዓ ብኣብዝሓ እንድሕሪ ርኢናዮ ኮይንና ሃይማኖታዊ ምዃነ ምንታይ ትዕዘቡ መሲለኩም ሙስሊም ለለዉ ኣብ ዓድና ማለት እዩ ኣይጫወትን እየ ተሪኢኽንአን ምሳና ክህልዋ ይኽእላ እየን ግን ብኣብዝሓ ኣይፃወታይ ማለት እዩ ምክንያቱ ሃይማኖታዊ ምዃኑ ስለ ዝርድኦ ማለት እዩ እና ኣብዚ ኢካ ተወስድ ሃይማኖታዊ ምዃኑ እንድሕሪ ተጠቒምናሉ ኮይና ብዙሕ በረኸት ንረኽበሉ ኢና እና ቢያንስ ኣብዚ ኣሸንዳ እዚ 3 መዓልቲ ሰሙን እዚ ኣብ ፌስቡክ ይኹን ካልእ ይኹን እንትን ልዘዋወረሉ ኢና እዚ በረኸት እዚ ጾም ዝጾምናዮ ንሕና ከዓ ብኣግባቡ ክንዕቅቦ ኣለና ማለት እዩ ክንዕቅቦ እኒአና ማለት خلت سومن ملو ميتي ولايت أملاخنا تمحصنا يا قنينا أزن كلت سومن زين صومنا يه كم زين راه دراشو خنا تقويه ولناي مستخالنا متن سبسب المال زين سلست معلت سومن زين كحلف عين بونت كحلف عين ديقلو انتن دوليل انتنيلو اسرح لخونه اسرح خوينا عرفت لخونه كحلف عين زين قنات زيات مالتي اتبارختنا جن نعقب عين طفايو مالت لما عنتهم ويل ناسي خلت سومن زي لا اكلنا ين بركه كاينه طفان مالتي بعيننا ديو خالي دي بابزح حطيات لانا المصب بتسمعنا ينا بعيننا سلوخوننا بستخالنا متن كشفت تحلفت عشان دم قللتنا مصبقيو مناتو هيمانتاوي بمزمور مسغاناينا خنقبل لنا نحر هيمانتاو كون ميتي لا يتاملاخ وداسي نحر نقرب الله وينا بقى وداسينا زمزمرنا زميرنا برقت حزكو عندها محيش أيو أفتي مقالات عدايات مقالات كتير كلها ندينا قدس دنجل مريم بمزمر لمسجنوا رومانات دايمكم حلف الكعام النقد معامي لو لا تمحيش خل لمسل دسل بمزمرنا بخور بس أنا أسأل لخبر علنا دسل اللي بونت يمكر على الحزين ده ترد إنها خد لنا نحنا 5 ساعات بركة تساعدنا بزين حوالد زين ديق لنا جنزان لأكمنا ين بركة كينة فأن يولكنا حواتي أنا أستفعل إن أخاتني ولكم مالت اللي عليه سدل اليوم هنياتهم نحنا العاونة يبهل لنا مالتي كا أمرنا ليه هسس مالتي انتر في قلالي لخا انتر في لا حدث أقع حسخا كا أمرنا ليه بهل لنا هنياتهم العاونة يسر لأن العاونة يو مسمح حزتنا يخون بزحنا قال للخوانا عمرنا خقوات صراحة خيلي مالتي للنا قلل مالي بقى من مارسيتها مزمرنا تخيلنا مزمرنا وريدنا سمعنا نايفلستها مالتي كومتيلنا خا أبليف لا أتيا حواتنا زي أدايتهم تلكم له أشندا صبق سلا لهنا مزمر سلا له أو أتينا مساعتنا جيزينا تنحلفو ويبل مالتي برقامي انقع عزحكم انقع عزحكم فتواتي حواتي نايم ميتي ولا يتأملاخ نعمة خمزي دمو بحاقوس جيرا بتعنا جيرا أفتو سدت نزلنا دمو سدتنا حصيرو هاجرنا سلام جيرات لنا ميتي قدس بون كوردو من بليعنا انخورلو عمتي نسالنا مالتي بونت كاو سغاو دوم العبي نجر كاوزي العبي لمنا انتايلو سغاو دوم المولع فلستا تقبلنا مسكانا امسجنا نصانت بحق زرخون قالو إلنا انخورلو العمتها خا يصنحنا يولكم فتواتي حواتي محقوسينا دما مسقل ويم دمو برهان زي مسكرم حدش عمت يمصلنا باريخي هابنا ميتي باريخات هابنا يلكمكم الرؤكم بزقات امالتي امين ولا اخنا حواتي ميتي ولا يتاملخ نزعمت زي باريخات هابنا كاب حاتيات ان ولا حاتيات سي صبق نغورلو وكل ነገር ተሳኻዕልና እዛ ዓመት እዚ ናይ ሰላም ናይ ፍቕሪ ናይ ሓድነት ትግበረልና ምክንያቱ መወዳእታ ዓመት ስለለኾነ ናይ 2018 ማለት እና ሰላም ትግበረልና መብርሃን ብጸጋእ ትኸበና ኩሉ ወሬድ ዘሎ ገፊፋት ቀንጥጠልና ናይ ዲታትና ጸሎት በረከት ደሞ ኣይፈለና ይለኩም ሰረፈን ቋዕ ደስ በለና ቋዕ ጽሕክን ሓዋተይ